ندير nuit blanche وهذا الشيء اللي وقع. مرحبا بكم في 30 days challenge، وهذه الحلقة الثانيه. نقولوا nuit blanche معناتها les cernes. باش نتهناو من هذا الشيء هذا، اول حاجة غادي نبدا بها هي contour yeux ديالي. انا كندير ديال Eclat. قبل ما نبداو خاصنا نديرو planning. اسهل طريقه هي تجيبوا ورقة وتكتبوا السوايع وتقسموا كل ساعة شنو غادي تخدموا فيها. par exemple، في le cas ديالي خصني نخدم واحد TD، donc كل ساعة كتبت فيها واحد l'exercice خاصني نكون مكملة، غير باش ما نتشتتش وما نبقاش خدامه في عشوائية وصافي. ضروري وانا نخدم خاصني نسمع شي حاجه، ولقيت واحد البودكاست، ولا بغيتو سميتو طبعا ما تنساوش تخليوها لي في les commentaires. بديت مع الزوج واي، يعني عارفه بلا بديت retard، ولكن قلت quand même خصني ندير شي حاجه. العادة انا ما كنديرش nuit blanche، ولكن هذا النهار هذا بالضبط كنت عارفه راسي بلا الصباح ما غادي ندير فيه حتى شي حاجه، والنهار اصلا عندي عام. صراحة ما ندمتش حيت قدرت انني نخدم بزاف ديال الحوايج وما شربت لا قهوة ولا حتى شي حاجه، من غير انها ما كتعجبنيش بزاف، ولكن انا من النوع اللي الا شربت قهوة كيزيد يجيني النعاس. انا متاكدة باللي الاغلبية اللي كيتفرجوا فيا دابا عندهم les examens، سواء هاد السيمانه، السيمانة الجاية ولا حتى الشهر الجاي. بغيت غير نقول لكم قرا خويا، قرا يا اختي، وشنو راكم تسناو؟ نوضوا تقراو، القراية هي راس مالكم، فيها بس ترتاح شويه، ولكن من تجي الوقيته ديال الخدمة خاصك تنوض تقرا. ايوا كنعرف بزاف ديال الناس قراو في الاخر ما طفروش في حياتهم. يكذب عليك الكاذب اللي يقول لك ما كاينش فرق بين اللي قاري واللي ما قاريش. عمرك سولت راسك علاش كنقراو دوك المسائل المعقدة في الرياضيات، واخا حنا عارفين بلا ما عندنا ما نديرو بهم في حياتنا اليومية؟ هادشي هذا غادي تلاحظوا حتى نهار تقرا شي تخصص. هادشي هذا كنقراوه بكل بساطة باش عقلنا يتعلم يفكر ويحلل ويناقش ويحل مسائل معقده. تقوليش انا ما عجبنيش هاد التخصص، لا انا ما باغاش كاع نقرا، ما عندي ما ندير بهاد القراية هادي، نمشي ندير هادي وهادي وهادي وغادي ندخل الفلوس. كنقراو باش نتعلموا، كنقراو باش نوعاو، كنقراو باش نطوروا من راسنا ومن عقلنا ومن التفكير ديالنا. نوض جمع الوقفة وجيب داكشي اللي راه متراكم عليك، واليوم غادي تحيد عليك هاد الهم هذا باش تهنى. وكون متاكد une fois غادي تبدا تخدم غادي تستحلى وغادي تقول يا ريتني لو كان بديت. يلا يلا، اش كتسناو دابا؟ كتبوا لي نتوما في les commentaires واش عمركم جربتوا حتى نتوما nuit blanche.